على الطف السلام. قالت السيدة زينب عليها السلام في رثاء الحسين عليه السلام: على الطف السلام وساكنيه وروح الله في تلك القباب، نفوس قدست في الأرض قدسا وقد خلقت من النطف العذاب، مضاجع فتية عبدوا فناموا وجودا في الفدافد والرواب، علتهم في مضاجعهم كعاب بأوراق منعمة رطاب، وصيرت القبور لهم قصورا مناخا ذات أفنية رحابي.